الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على البشير النذير وعلى آله وصحبه أجمعين. والأحبة، يطيب لي أن أتكلم أو أروي قصة حصلت بين يدي هذه الكلمة التي بإذن الله لن نطيل فيها كثيرا، لكنها وقعت في حج عام من الأعوام. قد كنت في حملة من الحملات، فإذا بجانبي شاب من بلد عربي قد زرته وأعرف بعض ما فيه من الأمور المخالفة للتوحيد والشرع. فقلت له: ما اسمك؟ قال: اسمي إبراهيم. قلت: يا إبراهيم، هل أنت ختمي أو قشبندي أو سماني أو تيجاني أو شاذلي أو قادري؟ هذه طرق صوفية. قال: لا، أنا ختمي. طيب يا إبراهيم، سؤال آخر: هل النبي صلى الله عليه وسلم هل كان ختميا أو قادريا أو شاذليا أو سمانيا أو تيجانيا؟ ببديهته أجاب فورا، قال: لا ما كان. قلت: ليش؟ قال: لأن هذه الطرق أتت بعدين، النبي صلى الله عليه وسلم مات قبل أن تأتي. قلت: انتهى، أنت قد أجبت على نفسك. أنت أجبت على نفسك. أترضى أن تسلك طريقا تتعبد فيه لله جل جلاله وتتقرب إليه بإيمانك وليس عليه ختم النبوة؟ أما قال الله تعالى قبل موته صلوات الله وسلامه عليه بما يقرب من 80 يوما: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. كيف ترضى بدين ليس عليه ختم النبوة؟ ولذلك يا إخواني، لعل من تحدث عن وضع الأمة المزري الآن، أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وأننا أصبحنا في ذيل الأمم، وكان السلف الصالح كانوا قادة وسادة، أهل الريادة والسيادة والقيادة. لماذا أصبحنا في ذيل الأمم ونحن نحمل لواء الحق؟ لماذا؟ أسباب كثيرة، أهمها وعندي دليل عظيم من كتاب الله على ذلك: عقيدة التوحيد عندنا حقيقة لا يعرف إلا قليلا في كنهه وحقيقته. ولذلك اسمع ماذا قال الله تعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. ماذا يا رب نفعل؟ يعبدونني لا يشركون بي شيئا قال بمعنى لا شرك أكبر ولا شرك أصغر. نحن هنا في هذا البلد المبارك بلد التوحيد ما عندنا شرك أكبر، إن كان هناك موجود ربما يكون مخفي ليس بعلني ولا ظاهر، لكن عندنا شرك أصغر. والبعض يقول: الحمد لله، شرك أصغر يشوى أصغر. لا يا حبيبي، أصغر بمعنى أنه أخطر من كل الكبائر دون الشرك الأكبر، أخطر من الزنا وأخطر من السرقة وأكل مال الأيتام. خطير الأمر جدا. هذا موجود عندنا لا أحد ينكره، اللي هي الشرك القولي. عندنا الرياء، وعندنا الشرك ما يقال الأقوال الشركية كثيرة، خاصة عندنا في الجنوب: انفخوبه، اسحبوه، يا سبعة، شلوه. هذا شرك ولا لا؟ بذمتك، أمانة، حرام صادق، طلاق تاكل ذبيحتك، هذا شرك. ولعل البعض يقول: طيب الحمد لله يا ابن الحلال، هل دخلت في قلوب الناس؟ هل دخلت في نواياهم؟ يا أخي قلوبهم طيبة. طيب أنا أرد عليك من السنة ليس من عندي أنا، فكلامي وكلامك يؤخذ منه ويرد. أتى يهودي حبر عالم فقال: يا محمد صلى الله عليه وسلم، نعم القوم أنتم مسلمون، لولا أنكم تقولون والكعبة، حلف بغير الله، وتقولون ما شاء الله وشئت. هل النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا ابن الحلال، هذول الصحابة قلوبهم طيبة ونواياهم صادقة، ما يقصدون؟ نعم والله ما يقصدون.
فقد ضحوا بدمائهم وأموالهم وبكل شيء من أجل التوحيد. لكن مع ذلك مجرد أن يتكلم الإنسان أو يفعل فقد وقع في الشرك، ما لم يكن جاهلا فيعلم، وما لم يكن مكرها فيرفع عنه الإكراه، أو يكون متأولا. فلذلك أيها الكرام، النية الصالحة هذه قاعدة شرعية أصولية. النية الصالحة لا تصلح العمل الفاسد، لا تصلح العمل الفاسد. يعني أنا بعطيكم مثل من واقعنا الآن. لو أن إنسان أخذ مالا وذهب يعني يرابي به، وكل شهر يأخذ فوائده ويجعلها للفقراء والمساكين وأعمال خيرية، إيش نقول له؟ نقول بيض الله وجهك. هو بيقول نيتي طيبة والله ما أقصد الخير، نقول نعم، لكن لقد حاربت الله بالربا. مثل ذلك الزنا، عافانا الله وإياكم. فلذلك لا بد أن يكون العمل والقول وفق شرع الله، وإلا فأنت مؤاخذ. أتى رجل فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: ما شاء الله وشئت، ما شاء الله وشئت. قلبه طيب والله لا أحلف عن هذا الصحابي أن قلبه طيب. فغضب صلى الله عليه وسلم وقال: أجعلتني لله ندا، جعلتني لله مساوية، مع أنه كلام فقط. أنت مؤاخذ به، أنت مؤاخذ. قل مثل ذلك عندنا الطيرة، عاد الطيرة لها باب. هل الطيرة ذهبت ولا باقي في بلاد التوحيد؟ موجودة، نعم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: الطيرة شرك، الطيرة شرك. كيف؟ أعطيك صورة سريعة. بعض الناس الآن يريد أن يسافر، يريد أن يروح يخطب، يتزوج، يريد أن يروح يسجل في وظيفة، يتاجر، أي أمر مهم. قام الصباح وفتح باب بيته بسم الله والصلاة والسلام وخرج، أو بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، وإذا أمامه منظر لا يعجبه. أمامك كلب أعزكم الله أسود، أو بومة تنعق، أو رأى مضاربة، أو رأى صورة لم تعجبه، حادث، شو يسوي؟ أخبروني ماذا يفعل؟ فال الله ولا فال ذا اليوم، قال لا فال الله ولا فالك، ورجع البيت. ليه؟ قال: يا أخي أعوذ بالله والله منظر ما الله ما طاب لي، ماني مسافر، شكر اليوم شر. والله هذه الطيرة وهو الشرك. والنبي صلى الله عليه وسلم صلوا عليه يقول: الطيرة ما أمضاك أو ردك، ما أمضاك إلى سبيلك أو ردك، وهذا ردك. أنت تريد أن تذهب، فإذا المنظر ذا ردك تشاءمت به. ما دخل هذه المخلوقات؟ طاووس بن كيسان رضي الله عنه التابعي ورحمه اليماني، كان معه صاحب في السفر، فإذا صاحبه يسمع غرابا ينعق، غراب ينعق، وكانت العرب تتشاءم بالغراب، فقال هذا الرجل: خير خير. فقال: ويحك، وأي خير وأي شر في هذا الطائر؟ والله لا تصحبني قط. طيب والناس الآن ايش تقول له؟ ايش يقول لك الحين؟ خير يا طير، خير يا ايش؟ يا طير، من بقايا الطيرة التي هي شرك بيننا. وقس على ذلك كان إلى وقت قريب ولا زال في بعض الأماكن، وتراني وجدتها في كثير من البلاد العربية، ما هو بس في بلادنا. إذا حك الواحد يده راحت جاء حكه، قال: ابشروا بالخير يجينا هدية. إذا حك أنفه جاء حكه، قال: ابشروا باللحم. نعم، إلى وقت قريب. إذا رفت عينه الرمش، قال: ابشروا بالمطر، ابشروا بالمطر. إذا كان الله يعزكم قد وقع ذباب في فنجانه، والله كنت أذكرها، يرمي الفنجان بما فيه ويغضب، يقول: أعوذ بالله، ايش فيك؟ قال: بيجينا ضيف. ها من فين ذبيحة؟ سبحان الله، ما دخل هذه المخلوقات وهذه الهيئات، ما دخلها في أقدار الله؟ هذا شرك في القدر، بمعنى شرك في الربوبية، خطير وعظيم. حقيقة التوحيد هو أنك تعلم
أن لا إله إلا الله، فلا تجعل له ندا لا في الدعاء. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء، لم يقل بريء، لاحظ، براء بمعنى مبالغة في التبري، براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فهو يهدين. هذا هو معنى لا إله إلا الله. والله بعض شبابنا الآن والله العظيم في الثانوية والله أسأل عن معنى لا إله إلا الله والله لا يعرفها، ما يعرف أنها إفراد الله بالعبادة أو لا معبود بحق إلا الله. نعم، هذا هو معنى لا إله إلا الله. لا إله إلا الله يا جماعة التوحيد الذي ستسأل عنه في قبرك هو منهج وعبادة وعقيدة وسلوك وأخلاق ومعاملات، يدخل في الصغيرة والكبيرة. من يعلم منكم أن لا إله إلا الله تدخل في السواك؟ هذا وشو يا شيخ؟ سنة ولا واجب؟ سنة. السواك سنة تدخل فيها لا إله إلا الله؟ إي والله تدخل. لو أن أحدا أخذ السواك من باب الرياء والسمعة حتى يقول الناس ما شاء الله والله فلان بسم الله يطبق السنة والسواك ما ينفك من فمه، أخل بلا إله إلا الله ولا لا؟ نعم، أخل بالإخلاص الذي هو شرط من شروط لا إله إلا الله. شروط لا إله إلا الله السبعة لأكثر الأمة الآن ما يعرفونها. لسنا خير من الأمة، نحن من الأمة، لكن يا إخواني يجب أن نتعلم. هل هناك يا مشايخ، هل هناك آية في كتاب الله تدل بل تأمر أمرا تعلم فرعا أو أصلا من أصول الدين إلا التوحيد؟ فاعلم أنه لا إله إلا الله. فاعلم. ليش يا جماعة؟ لأن لا إله إلا الله هي التي تدخل بها الدين، ما تدخل الإسلام إلا بها. حتى قال أهل العلم لو أن إنسانا قادرا على أن يقول لا إله إلا الله، قادرا تكلم، ثم قيل له قل لا إله إلا الله عشان تدخل الإسلام، قال لا ما أقولها، أنا بصلي وبصوم وبتصدق وبفعل كل شيء، لكن لا الله ما أقولها. فالصحيح أنه ليس ممن يدخل الإسلام وإن صلى وإن صام، لأنه قادر على أن يقولها. فهمت علي؟ ولأنها أعلى مراتب الإيمان. الإيمان 70 شعبة، أعلاها إيش؟ لا قول لا إله إلا الله. ولأنها التي يجب أن تغادر بها الدنيا. من قال لا إله إلا الله أو من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله إيش؟ دخل الجنة. ولأنها هي التي ستسأل عنها في قبرك. في قبرك إذا جاك منكر ونكير يسألونك عن إيش؟ عن بر الوالدين، عن حجك، حتى عن صلاتك لن تسأل في القبر، ستسأل عنها هناك بعد البعث. ستسأل عن من ربك وما دينك ومن نبيك. وهذه تتعلق بإيش يا شيخ؟ بالتوحيد، بلا إله إلا الله. فهمت علي؟ ولأنها لو أخللت بها حبط عملك. يقول الله تعالى ولئن أشركت ليحبطن عملك. كل عملك اللي سويته من بر ومن صدقات ومشاريع خيرية كلها تذهب، بناء مساجد تذهب، لأنك قد أشركت. لا إله إلا الله هي التي تدخلك الجنة إذا قمت بلوازمها ومقتضياتها، وبتركها والإخلال بها تدخل النار. إنه من يشرك بالله فإيش؟ فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. يا أخواني أيها الكرام، يجب أن نعلم كل نبي أتى بالإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. وش الإسلام؟ الإسلام هو التوحيد، الإسلام هو الاستسلام والانقياد. تعريف الإسلام لما أخذناه في الابتدائية كلنا ذولي، وش تعريفه؟ من يبغى يذكره بذاكرة قوية. الإسلام هو الاستسلام لله بيش؟ بالتوحيد، والانقياد له بيش؟ بالطاعة، والبراءة من الشرك وأهله. يقول الله تعالى في سورة الأنبياء وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. لا إله إلا الله اللي هو الإسلام. أما الشرائع تختلف. الشرائع جعل الله لكل أمة شرعة. طيب، يقول الله تعالى في سورة النحل ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
اعبدوا الله وشو إثبات اللي هو إلا الله، واجتنبوا الطاغوت هو النفي اللي هو بمعنى لا إله. وقال تعالى واعبدوا الله إثبات ولا تشركوا به شيئا، هذا هو التوحيد اللي أتى به، بل هو الإيمان. قال الله تعالى لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت نفي ويؤمن بالله إثبات. إذا لا إله إلا الله هو الإيمان وهو العبادة، يدخل في جزئيات الدين كاملة، فقد استمسك بالعروة الوثقى. فيا إخوان يا كرام، والله العظيم، والله أقول لكم يا إخواني بملاحظة شخصية وجدتها هذه الأيام أو في هذه السنوات الأخيرة، هجمة شرسة في وسائل التواصل الاجتماعي وفي المقاطع خاصة المرئية التي لها أثر الآن والصوتية من أهل التصوف من الصوفية ومن الروافض ومن الأشاعرة على أهل السنة والجماعة، هجمة وتشويش شديد. وأين طلاب العلم؟ بل أين الأمة؟ كيف يردون عليهم؟ يا أخي أكثر الأمة والله ما يعرفون أركان لا إله إلا الله، ولا يعرفون شروطها، ولا يعرفون نواقضها، ولا يعرفون تفسيرها ولا معناها. كيف يرد؟ تدرون ماذا يسمونكم؟ الوهابية. نعم الوهابية، تروح أي بلد عربي إسلامي أنت وهابي، مجرد أن تدعو إلى التوحيد، مجرد أن تنكر على من يتمرق على تربة القبر ويأخذ منها الاستشفاء، عندك إيمان وعندك توحيد وفطرة بفضل الله هنا تعلمت عليها، تنكر مجرد إنكار أنت وهابي. واتهمونا بالوهابية من أجل تنفير البشر عن التوحيد الذي أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك نقول نتحداكم على الملأ من وجد في كتاب أو في عبارة واحدة من كتب الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه أنه يدعو إلى مذهب ابتكره وابتدعه أو يدعو إلى اتباعه هو، بل أتى بنصوص من الكتاب والسنة ومن أقوال الصحابة قليلة من أجل إعادة الأمة إلى حياض التوحيد الذي جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالأمور الآن قوية، هجمة قوية جدا. من يدفعها؟ من يذب عن حياض التوحيد يا أخوان؟ إذا كان أهل السنة والجماعة الآن أهل الحق والله ولا شيء، من يوم يصبح إلين يمسي هو بس يفكر كيف يشتري وكيف يبيع وكيف يحضر زواج وكيف يتمشى وفين يتنزه وين يقضي إجازته. سبحان الله، هذه لا بد منها. لكن يا أخوان توحيد شبهات، أقسم ما كنت أسمع بشبابنا يسألون عن بعض الأسئلة بعد انفتاح أو بعد الانفتاح الآن بهذه الوسائل الجوالات والفضائيات. العام قبل عام أو يزيد فقط 2 في هذا البلد، بل تحديدا في المنطقة الجنوبية 2 كلنا على شاكلته يسألان عن سؤال واحد: هل يجوز لي أن أقرأ في التوراة؟ التوراة المحرفة. بل أحدهما يقول يعني من أجل أن أستفيد. تستفيد من التوراة؟ من أنت ومن أنا؟ بجانب عمر رضي الله عنه. عمر لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم بيده صحيفة من التوراة، وهو عمر أعلم الأمة بعد أبي بكر وأفضل الأمة بعد أبي بكر والمبشر بالجنة، غضب صلى الله عليه وسلم وقال: أفي شك يا ابن الخطاب؟ أفي شك؟ والذي نفسي بيده لو كان موسى الذي أنزلت التوراة حيا لما وسعه إلا أن يتبعني. وشباب الآن أصبحوا يبحثون في التوراة ويقرؤون في التلمود ويقرؤون في الإنجيل ولا عندهم إشكالية،
ويدخلون مواقع الشرك ومواقع الردة ومواقع الإلحاد ومواقع السحر والشعوذة ومواقع الإباحية، عد ولا تغلط، شبهات وشهوات ظلمات بعضها فوق بعض، وأحدهم لا يعرف نواقض الإسلام، ما يعرف، ويسقط في هذه البحار، في هذه المحيطات التي يغرق فيها العارفون من هذه الشبهات. نسأل الله يعافينا وإياكم، يحفظنا وإياكم، يجعلنا وإياكم من أهل لا إله إلا الله قولا وفعلا وتعبدا ومنهجا وسلوكا. أسأل الله أن يحيينا وإياكم على لا إله إلا الله، وأن يتوفانا وإياكم على لا إله إلا الله، وأن يثبتنا وإياكم بلا إله إلا الله، وأن يسعدنا وأن ينجينا وأن يرفعنا وأن يحفظنا وإياكم بلا إله إلا الله. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.